تضاهي البلور. مالك هكذا مرتبك وأراك خائف مذعور؟ اسكت يا صديقي واجعل حالي في الليل مستور. أظن إذا اخبرني بصدق ما الذي كان يحدث ويدور. كلمني بهمس فإني مطارد وأظني واقع مأسور. لا بأس، لماذا وجهك محمرا والرأس تلتفت وتدور؟ حسنا، لكن عدني ألا تغامر مثلي وتصير مقهور. لا أعدك بشيء أجهله وربما يكن ليس بالمقدور. لك حق، فاسمع ما حدث لصاحبك المغامر الجسور. أتعرف بالصحراء هناك بئر عميق وماء مسحور؟ من يشرب منه أو يغتسل به يجعله كسكير مخمور. ماء شفاف لامع كعين أسد، دامعة تضاهي البلور. تتفرد بالنكهة الحلوة ويفوح منها شذا الطيبة والعطور. في الليلة تضيء جمالا كاليسر، يشع ثناء ونور. وفي النهار الظل يطلبه كل مبصر وألف عصفور. فقلت بالليل أتسلل وأبيت في عش رأيته كأنه مهجور. ومن الفكر أريح الرأس وبرد الطقس وأكن أول من يزور. في طريقي أتأقلم مع السرداب وأحاول أجعله ميسور. فإذ بي أرتطم بشبح هناك كان يركض على فوهة صنبور. فتيقظ لدخولي وأرغى وأزبد ولطمني لطم المسعور. وما أنقذني إلا الماء الذي انهمر من الصنبور والذي أطفأ غضب الشبح وجعل خروجي بالمقدور. فسحبت وجذبت وخرجت بنفسي مقهور. وما زلت أتذكر فزع اللون الأحمر وهو يشاجرني ويصور. فخبئني يا صديقي ولا تجعل أمري فاش ومشهور. حسنا، اختفي وراء هذا الساتر بكل سرور. وابق هناك حتى يهدأ روعك ويطلع النهار بالنور. كلمات الشاعر محمد البستاني.